فاتح live على الطريق، انه قلت باخذكم معي كزدورة انه نتسلى. شفتوا شو عملنا؟ شفتوا شو حلو اللي صار اليوم؟ ليك عبودة، افتح لي عندك اقرا لي هيك اهم التعليقات والاسئلة. okay. لانه انا عندي من كتر الضغط ما يبينوا. okay. حط تعليق انه رايح، عرفت؟ انا نحن اتفقنا ما بقى اضحك الضحك انا. فكرة كثير حلوة. تقريبا هي حلوة بس تستفز كثير عالم. ولا وينك؟ شو ما عم بعمل عم بستفز كثير عالم. ايه؟ okay. طبيعي يعني. شو بدك تشرب؟ شو بدي اشرب؟ Good question. يعني بدون دعايات. Okay. Ice coffee. ما فيها دعاية. لا. لوين الكزدورة؟ والله بشيل نطلع على التلجات. في تلج فوق؟ لازم. ايه بشيل نطلع على التلجات، طالعين على التلجات ننبسط ونشلي. اسألونا انتو واحكوا لنا احاديث وانا يعني قاعدين ننبسط نغير جو. كثير مشتاق لكم، كثير حاسس انه هيك يعني غنية اليوم ذكرتنا بعبود اكثر من الشامي، عبود زمان. واليوم حابب يكون ال live live بيشبه لايفات زمان، هيك نقعد نسرد ننبسط نغير جو. وين يا خال؟ علي يا حبيبي. شو تشرب؟ Ice. Ice coffee. ايه سودا. وانت؟ اشتقنا الصراحة، وانا كتير اشتقت لكم. ابداع حبيبي يا رودي، انت حبيبي. ان شاء الله رمضان كريم عليكم، حيكون رمضان كتير حلو. انفي احمر من البرد سقعة. كومنتات طالعين بوجهك. طيب احسن، بس ما بحب هيك، هيك احلى. حبيبي يا صباغ، حبيب قلبي انت. ورجينا خواتمك. كالخ الجدري بوشك. ايه عندي تصوير. التصوير شو بيعمل؟ يعني اول ما اقول عندي تصوير بيعبر وشي عن الحالة بحبه اوتوماتيكيا. يعني صراحة انا كثير مبسوط اليوم لانه يلي عملته والنجاح يلي صار اليوم شي كتير حلو. كتير ممنون لإلكم، أنا كتير بحبكم لأنه دائما بأي مكان بيكون محل رهان علي بتفوزوني فيه لو شو ما كان، تتر مسلسل، جائزة، أول غنية على الفضاء، يعني أكيد أنا حفوز، ما بخاف على حالي. روح يا كار. فانه الحمد لله انه شو ما عم نعمل هلا، شو ما عم نعمل، انه بنروح بناخذ جائزة بتصير موضة، نعمل غنية بتصير موضة، عرفتوا؟ فانه هذا الشيء لطيف، هذا الشيء حلو، انه موسيقتنا والشغلات اللي عم نعملها، حتى كيف انتم بتحبوني صارت الناس تستوحي بالتصاميم وبالاشياء. كل هذا الشيء انا كثير مبسوط فيه، ومبسوط فيكم وممنون لكم دائما. هلا بس ما تفل حتنزل قريبا ان شاء الله exclusive على Spotify، يعني ما حتنزل يوتيوب. لانه بدي اياكم كلياتكم تروحوا تسمعوا اغاني وموسيقتي على سبوتيفاي. ليش صاير غريب يا تقبلني؟ تعبان اليوم كثير تعبان، فايق من الصبح كرمال تنزل الأغنية وعم نتابع لتنزلكم بأحسن quality وأحلى طريقة وبتليق فيكم يا حلوين. وصراحة في مفاجآت جاية أكيد ما حتتوقعوها، قد ما عن جد حلو. حبيبي نزارو اللي ما بيشتغل عنده سبوتيفاي بينتحر، ما بعرف دبروا حالكم صراحة. في أسئلة حلوة؟ لك يا تقبروا قلبي، شو هالمعنويات الحلوة هاي؟ شو رفعة هالطاقة هاي اللي بتعطوني اياها دايما؟ كبرني ربكم. يعني مالك كرهنا؟ لا بالعكس، شو مبسوط فيكم، شو بترفعوا الراس. واي حدا بالدنيا بتمنى يكون عنده هيك جمهور مثلكم. ليك قل له الشامي بالسيارة ما يزمر كثير. ايه زعمل الجحيم. شو صار انك حليان؟ انتو حابيني زيادة والله. انا نحفان مختفي. قد بتحبنا من 10 مليون؟ حياة الله. هيك هيك حصوم رمضان. وانت احتليت اليوتيوب ورايح لسبوتيفاي؟ ايه صراحة، لانه الجوائز العالمية تصنف بسبوتيفاي اكثر، فبدنا جوائز عالمية قريبا، بدنا نحقق ونكسر ارقام باذن الله عالمية. هذا الحلم الجديد. وزع ايفونات. صح صح. ايه ليك شو عامل؟ شو طبختوا اليوم؟ والله مشاوي. انا عم جاوبهم يا زلمه، يا زلمه شو بريء انا وحياة الله. بيضحكوا علي وبجاوبهم. والله خليتوا الانستا يعلق من قوتكم. اي والله، وما بعرف شو سر هالمحبة وشو سر هالشراسة، بس يقبرني الله اللي خلقكم صراحة، لأنه ما في مثلكم. عبود شو وقت تجي لبغداد؟ فدوى القلب بغداد اني. صح قلتها صح. جهزوا لي الدولمة واني جايكم، ما طول باذن الله. تمام تجي المغرب. كنبغيك وحنان حبي. والله اموت عليكم انا العراق والله. كان جاءك الكشري. يعني انا عندي هيك شوية معلومات خطيرة، بس بتقول انه او اعرف كم يوم يعني ممكن نكون بلا ما احكي surprise. Surprise. خلص احكي احكي كم يوم ان شاء الله. ما بقدر، ما بقدر اخبي عليهم شيء. كم يوم ان شاء الله، وقريبا كثير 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 هالمرة عن جد قريبا بكون بمصر. يعني شغلة كم يوم. حكيني حمصي، ليش حصة حمص ضايعة؟ لترجعوا حلاوة الجبن للحموية. ليش ما تحكي على تونس؟ اعتبرني تونس. ايه جهزوا الفسيخ والكشري والطعمية. موريتانيا؟ بلا اكيد بعرف موريتانيا. ايه انه اذا عندي جمهور بموريتانيا يقبرني ربكم. كان حدا هلا على X عم يعمل لي mention، عمل لي نوم باكستان، بس ما صدقته صراحة. عم بتواضع اني انا مش عارف. ايه امتى حفلة مصر؟ Good question صراحة. هلا مبدئيا بنبدا بزيارة حلوة، بنشوفكم بخير، بنشوف شوارعكم الحلوة وكل شيء بخصكم الحلو، وبنشوف شو الوضع وين بدنا نعمل حفلة حلوة، وبنعمل أحلى حفلة بالعالم. بس صراحة أنا إذا عبالي أشكر جمهور، عبالي أشكر جمهور المريخ، لأنه اكتشفت إنه عندي جمهور بالمريخ وكان كتير قوي بهاليومين. فكل التحيات والشكر. أنا الطاقة بتاعتي بقت في رحمة الله، ممكن تديني طاقة إيجابية؟ عم بحاول أديها طاقة إيجابية بالمصري، بس عم فكر ثواني، وأنا ما بعرف غير هو كده. يا حسني طب طلقني من جد. ويم المطهر رش الملح 7 مرات، 7 مرات، 7 مرات. ثواني عم بحاول أتذكر شغلات تانية. بس بوعدكم لأتعلم اللهجة وأديكي طاقة إيجابية باللهجة المصرية العزيزة على قلبي جدا. اكتبوا مصر وأهل مصر وشعب مصر وأكل مصر وشو كمان والدحيح وهيك. في بيو بيو أحمد محسن. يا أحمد محسن. يقبرني ربكم شو حلوين. في كمان كنت موت يا حلوة يا بطة. ايه كنت موت يا حلوة. صح؟ كثير كبار. أعظم شعب بالعالم، أحلى شعب. Original style of style. ستيلك. وانت؟ على فكرة عم نغار من جمهور مصر اللي بتحبون هالقد. روحوا شوفوا تعليقات اليوتيوب، فوتوا شوفوا الانستغرام، شوفوا كمية التعليقات والمحبة اللي عم تجيني من مصر ومن تونس ومن ليبيا، طبعا المملكة والكويت، والله كلهم في حب بكل مكان للكذب. لا بلا.